السلام عليكم، أزول فلاون، كي راكم دايرين؟ على بالكم راهي 1:30 تاع الليل، دوك نوري لكم الساعة، راكم تشوفوا بعينيكم راهي 1:30 تاع الليل. تعرفوا علاه رانا هنا ولا لا؟ Alors رانا تحت إقامة جبرية، ça fait يومين في المكتب هنايا، راكم تشوفوا اللحية مازالت جديدة، كارثة. Donc ça fait 2 jours que nous sommes en résidence surveillée illégale. Il y a 70 policiers dehors, 70 شرطة راهم برا. على بالكم انايا normal، تجيني حاجة عادية، حاجة عادية. راكم تشوفوا بين عمي راه في القهوة. السلام عليكم. Voilà. Voilà نوري لكم، voilà c'est vivant. 1:30 تاع الليل، شربوا في القهوة. اللي يبغي يشرب القهوة مرحبا به. Voilà petit café، hop، قهوة، الحلوى والعلم الجزائري، بسم الله. Alors نبدا بحاجة نضحككم شوية، je vais vous faire sourire. على بالكم باللي عندنا طوموبيل بيجو 308 من 2014، هذيك ال 308 اللي داوها في المجلس الدستوري، راكم عاقلين l'affaire هذه اللي كانوا فيها الاستمارات. وديما الطوموبيل نديروها امام المكتب، يعني عندنا هنايا مكتب رسمي تاع الحزب حركة الشباب والتغيير، يعني يخلونا نديرو الطوموبيل امام المكتب. Donc juste on est autorisé à laisser la voiture juste devant le bureau parce que nous avons un bureau officiel. تعرفوا واش داروا الساعة ولا لا؟ هذيك الطوموبيل داوها، كم تسمعوا؟ والله لا ضحكنا ضحكنا. من بعد نوري لكم les photos. La police a appelé une société de dépannage pour enlever la voiture et la mettre en fourrière. راكم تسمعوا؟ La même voiture اللي داوها في 2014 من المجلس الدستوري اللي كانت فيها الاستمارات، اليوم واش داروا؟ سكارا سكارا علينا، داو هذيك الطوموبيل dépannage وراحت. بصح نهد لكم ما كانش فيها الاستمارات، الاستمارات هنايا دوك نوريهم لكم. C'est catastrophique، c'est des enfants، فهمتوني ولا لا؟ دراري دراري. Je vais vous montrer الاستمارات. Voilà. On est dans notre bureau. Comme ça, vous voyez tout ce qu'il y a. Hop, un peu d'eau, un peu de lumière. Voilà. استمارات راهم هنا، دوك نوري لكم une partie ماشي كاع. Voilà كم تشوفوا، hop. ها من الاستمارات. Voilà, vous avez vu. Voilà ces ordinateurs, etc. etc. ماشي كده. Bon voilà، هذه c'est pas نضحكوا شويه، هذا مكان مهابل. على بالكم بلي مهابل، تقول ذراري صغيرين، on dirait des enfants. ماشي دولة عندنا، على بالكم ماشي دولة، الذراري راهم يحكموا في هذا البلاد. C'est des enfants، c'est des enfants، c'est des enfants complexés. تعرفوا كي راهم يبانوا لي هذو الناس راهم يحكموا، هذه la mafia تاع 40 سراق، راهم يبانوا لي كيما واحد الذري اللي كان عنده 4 سنين ما كانش عنده البوله، الله غالب مسكين. ومن بعد كي كبروا كانوا عندهم البوله، فيها مؤسسة امنيه، فيها مؤسسة عسكريه، فيها مؤسسة دبلوماسية، بصح مازالوا عندهم عقلية تاع واحد اللي عنده 4 سنين اللي مسكين ما كانش عنده بوله كي كان صغير، ما كانش يلعب. دوكا راهم يلعبوا مع المؤسسات تاع البلاد. كارثة، voilà كارثة. راه من بعد عرفوا واش داروا؟ جابوا matériel d'échafaudage مع la police، ساعة ساعة هما قاعدين في الطريق باه يديروا bâche على البالكون تاعنا تاع البيرو، باه هكاك غدوة الصباح ان شاء الله ما نقدروش نتلاقاو مع الشعب. C'est catastrophique، كارثة. انا نضحك، تعرفوا علاه نضحك؟ Parce que ما على باليش كاع انايا عندي يومين راني bloqué هنايا، ممنوع عليا ما نخرج. policiers راهم تحت راهم يبهدلوا رواحهم. لا على بالكم نقعد 20 سنة كيما هاك à l'aise. على هذا الشيء ديما نقول لكم نقدر نقعد 20 سنة في الحبس ولا نموت normal، على بالكم normal، ça me dérange absolument pas، على بالكم. Voilà اللي يحكي لكم برك واش راه كاين. راني تحت إقامة جبرية في المكتب الرسمي تاع الحزب حركة شباب والتغيير في الجزائر العاصمة، في البريد المركزي، donc la grande poste. Donc مرحبا بكم demain ان شاء الله. سيبوني هنايا ما غاد وهي رايحه. Voilà, on est là. Donc voilà, ils ont pris la voiture. La police a pris la voiture. La même voiture qui était au Conseil constitutionnel le 4 mars 2014 et dans laquelle il y avait les 62 500 signatures. La même voiture, داوها لي اليوم. مش نكذب عليكم، داوها لنا la police. كارثة. ومن بعد نوريكم تصاوير كي كانت في ال dépannage وكل شيء. Bon bref, ça c'est le côté marrant، هذه يبقى نضحكوا شويه. Donc نقول لكم حاجه les plus graves. على بالكم بلي درنا اللقاء البارح مع خونا مهدي غاني، خونا طاهر بيسو، مترشحين الرئاسية في وهران. اللقاء درناها في وهران وشفتوا واش صرا في l'autoroute. كانت 100 policiers، gendarmes، عسكري، مخابرات، حبسونا في l'autoroute en direct. درت لكم ال live. إبا خونا مهدي غاني normalement يجي الليلة اليوم هنايا في المكتب مع خونا طاهر بيسوم. واش داروا لخونا مهدي غاني؟ قبضوا في المترو اليوم في الجزائر وطردوه. وين طردوه؟ طردوه لسطيف، parce que هو اصل تاعو من سطيف كيما انايا اصل تاعي من بجاية وبشلف. بصح انايا ما قدروش يرجعوني عين مراد في شلف، parce que عندي مكتب رسمي هنايا في Alger. Alors هنايا بلوكاوني هنايا يومين، صافي يومين راني تحت اقامه جبرية مع السبعين شرطه. وخونا مهدي غالي، c'est la première fois مسكين راهي صرا له هذه الضربه. راه في سطيف مسكين. Voilà، اتصلت به الساعه، قال لي الحمد لله، بصح قال لي 5 voitures، خمس طوموبيلات. دارك Alger، Alger بومرداس، بومرداس بويرا، بويرا برج، برج سطيف. Voilà، donc مسكين راه في دارو في سطيف وممنوع عليه باه يجي غدوه ان شاء الله ل Alger. كيف كيف مع خونا طاهر بيسو. كارثة، c'est grave. Trois candidats aux élections présidentielles يزيروا عليهم. هذو من اللي يخافوا هذو يا السلطات؟ والله اللي من قلبي نقولها لكم بليتي بالله، راكم خايفين بالله. شنو المشكل تاعكم؟ C'est quoi votre problème؟ Vous avez peur de quoi؟ بالله راكم خايفين. حنا جزائريين normal، رشحنا روحنا، جبنا الاستمارات من الوزارة الداخلية، استقبلونا. وهذيك الوزارة الداخلية اللي استقبلتنا، اللي تعطنا الاستمارات، دوكا هي راهي تزير علينا بالإقامة الجبرية. راهم يطردوا في الجزائريين، واحد سطيف، واحد وهران، واحد عين مراد ولا Alger. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين يا الشعب الجزائري؟ ونقول لكم حاجة ولا لا؟ هادو الناس راهم يحوسوا يبروفوكو فينا. كما قلت لكم، je ne succomberai jamais à ce type de provocation machiavélique. انا ما نتقلق، ما نطيح في البير تاعهم ما والو، ما على باليش كاع بهم وعلى بالكم بهم. معيا ويزيروا عليا، معيا ويمنعوني باه نتلاقى مع الشعب، معيا ويزيروني باه ما نجيب الاستمارات، ما على باليش كاع بكم. انا الحمد لله الملف راه واجد، استمارات راه واجدين، والله ما على بالي كاع بكم. فهمتوني ولا لا؟ على بالكم بلي درستكم بزاف من 2014 والصرا ضربه تاع المجلس الدستوري، بصح الحمد لله ربي راه يكشف فيكم نيشان. لو كان ماكمش خايفين خلونا ندورو normal، نتلاقاو مع الشعب، نلمو الاستمارات، نقدموا الملف تاعنا للمجلس الدستوري، ومن بعد الشعب هو يفوتي. من راكم خايفين منا؟ Vous avez peur de quoi؟ Vous avez peur de quoi؟ تعرفوا علاش ولا لا؟ Parce que على بالكم بلي تخسروا، على بالكم بلي الرئيس راه ميت ربي يرحمه، على بالكم بلي نتوما سراقين، وعلى بالكم بلي ربي يحاسبكم. انا ما نحاسبكمش والله، ما على بالي كاع بكم، ونزيد لكم ونعاودها لكم، ما نحاسبكم، ما نحوس عليكم، ما ندخلكم الحبس ما والو، ما على باليش كاع بكم. بصح غدوة مولات القيام. والله لا خلصتوها غاليه. لا خاطيني انايا، والشعب الجزائري فهذه خاطئه، والله ما على بالو كاع بكم. بصح دوكا الشعب الجزائري ما راهش يخاف كاع منكم، والله راكم تربحوا في العين برك. وغدوه ان شاء الله تشوفوا بعينيكم، تشوفوا في Alger، في تمنراست، في وهران، في ام البواقي، في خنشله، في جلفه، في غردايه، في سطيف، في غليزان، في عنابه، في سكيكدا، في قلمه، في مستغانم، في تلمسان، في ندرومه، في تيبازا، في عين دفله، في مسيله، في تيارت، في تيسمسيلت، في البيض، في افلو. هي رايحة وهي رايحه. يا والله لدبتو واش راكم ديروا. ونزيد نعاودها لكم، المؤسسات والله بيناتنا بركه، مؤسسة امنية والله ريحي tranquille، مؤسسة عسكرية ريحي tranquille، فاني كاع ما تدخليش روحك. والمؤسسة دبلوماسية ما كان تهضري في الخارج تقولوا بلي هادو الناس راهم يحوسوا يديروا يقلبوا الجزائر كيما سوريا ولا كيما ليبيا، كيما سمعنا ويحيى هضر في l'APN. هذه الهضرة c'est bon، هذه la cassette c'est bon، راهي مديرايه كاع، يمكن لا تهضروا هذه الهضره، فهمتوني ولا لا؟ C'est un disque rayé. الشعب الجزائري ما شاء الله راه واعي، راه مثقف، راه سلمي، راه قانوني، راه ديمقراطي، راه حضاري، كاع ما يطيحش في البير تاعكم. وما كان حتى واحد يحرك حتى حاجه، وما كان حتى واحد يكسر حتى حاجه. فجالوا ما يكسروش غدوه ان شاء الله، فهمتوني ولا لا؟ بصح نتوما ان شاء الله تعرفوا واش ديروا؟ قبضوا طيارة ولا هربوا عند ميمتكم فرنسا، parce que غادي راكم مخبيين بزاف دراهم. وكاين اتفاقيات درتوهم في 5 اكتوبر 2016 باللي اي حاجة ديروها ما يصرى لكم حتى حاجه. بالك ماكرون يحميكم، بالك. قلت حنايا نبقاو هنا، ماشي في نيويورك، ماشي في جنيف، كيما الرئيس entre guillemets راه مازال في جنيف، هو راه ميت مسكين ربي يرحمه. حنايا رانا في وسط البلاد، مهدي غادي راه في سطيف، طاهر ميسوم راه فيه وهران، وانا راني في البلاد. وعلى بالكم ما نخافش كاع منكم انايا، ما على باليش كاع منكم، ما على باليش كاع بيكم. Je suis très à l'aise. ها راني شاد في قهوتي à l'aise في Alger مع خوتي مع خواتاتي، très très bien، الحمد لله، بسم الله. وراهي 1:45 et je suis en résidence surveillée illégale. كيما قلت لكم شحال من خطره، انا c'est un plaisir كي حبسوني ولا كي قتلوني ولا كيديروني تحت اقامه جبريه. على بالكم نبغي المشاكل كيما هاك هكاك، نكشفكم قدام الشعب الجزائري كامل. راكم عاقلين كي بديت المشية الاولى، la marche الاولى من خنشله حتى الجزائر، ضحكتوا عليا، راكم حاسين السلطات، اسمحوا لي. اول نوفمبر 2014 المشية الاولى درناها 669 كيلو باه يكون تغيير سلمي في الجزائر. في هذاك الوقت كانوا يضحكوا عليا، كانوا يقولوا هو رشيد راه يمشي وحده ولا ثلاثة تاع الناس ولا أربعة تاع الناس. Oui صح، ما كناش بزاف، بصح كملناها la marche وزدنا la marche الزوجة بين تيزي وزو حتى العين صالح، 1255 كيلو. كنا شحال؟ سبعة ثمانية. بصح تعرفوا شحال كملنا؟ كي كملنا في عين صالح كنا 25,000. من بعد درناها من تلمسان Alger 600 كيلو ضد الفساد. من بعد زدنا مشية بين عين صالح وتيميمون فاني باه يعني تكون السيادة الاقتصادية في الجزائر، هذه 2016. ومن بعد درت تحت إقامة جبرية عامين، عامين قهوة ما شربتهاش في البلاد، عامين 2016 حتى ماي 2018. والحمد لله كومباتيت ريزيستيت، واليوم رانا 2019، راكم تشوفوا بعينيكم ما راناش وحدنا دوكا، ما راناش وحدنا. ويعطيكم الصحة يا الشعب الجزائري، يا الشبيبة الجزائرية هنايا في الجزائر وفي الخارج، بارك الله فيكم. بينتو هاد المافيا تاع 40 سراق بلي واحد كي يكون عنده المبدأ، كي عنده les principes ونيتو صافية، ربي يكون معاه والشعب يكون معاه. ويعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. هذا هو ال message تاعي تاع اليوم. يا الشعب الجزائري، ما تقلق ما والو، انا ما تقلق ما والو. عندي يومين راني هنايا à l'aise، نشرب، ناكل، نرقد، نجمعوا مع الجزائريين والجزائريات. Ça fait plaisir، ça fait plaisir، والله ça fait plaisir. En tout cas رانا هنايا في Alger من بعد الجمعة، رانا هنا، مرحبا بكم. وابقوا سلميين، ابقوا ديمقراطيين، ابقوا حضاريين، ابقوا قانونيين. اي واحد يقلقكم ما دوهاش كاع فيه، ما دوهاش كاع فيه. Ne faites pas attention à une quelconque provocation. حنايا نبقاو سلميين ونبينوا قدام العالم كامل باللي الشعب الجزائري ما راش في سوريا، ما راش في ليبيا، راه في الجزائر، بلاد استقرار، le pays de la stabilité، de la paix et de la civilisation. Voilà، ورانا هنا والحمد لله، راكم كاع بخير. راني نشوف بلي كان بزاف مشاهدين كيما انايا، يعطيكم الصحة et ça fait plaisir كي رانا في رحبة. La connexion راهي تمشي، tout va bien. بالك غدوة يحبسوها، مانيش عارف. En tout cas يا السلطات، ولا راكم تكشفوا في روحكم وراكم تربحوا في العين برك، على بالكم. والعسكر ما كان لا تجي غدوه، ما كان لا اقعد في الحدود، الامن، خلي الناس تمشي normal. ما كان لا دير مشاكل كيما درتو البارح مع الناس، تحاربوا فيهم، تضربوا فيهم. على تضربوا فيهم؟ على نتوما كاع ولاد الشعب، كي الجنود، كي الشرطه، كي الجدرميه، راكم كاع ولاد الشعب. هذه راه مافيا، على بالكم. كي تدير حاله كاع يهربوا، ولا لا؟ كاع هربوا. يما كان تربحوا العيب نتوما فهادي، يا البوليسيه، يا جدرميه، يما كان تربحوا العيب. هادو المافيا، هادو اللي يعطوكم الاوامر هادو والتعليمات، كي تدير حاله يقبضوا الطيارة من البوفاريك يروحوا لباري. يما كان لا تربحوا العيب، ما تصدوا لهم ما والو. ديروا خدمتكم، طبقوا القانون، ما تطبقوش التعليمات. تعليمات تاع الديكتاتوريه، قانون تاع الديمقراطيه، ماشي كيف كيف، فهمتوني ولا لا؟ Donc ما تطيحوش البير تاع ذو مافيا. هما 40 برك، هذا مكان، ما راهمش 5 ملايين ولا 10 ملايين، 40 برك. ما تخافوش كاع منهم. المصداقية تاعهم كاع راحت، الشرعية تاعهم كاع راحت. ما كان لا تعيوا في رواحكم، اتبقوا القانون، الشعب يحترمكم، كل مؤسسة امنيه، كل مؤسسة عسكريه، كل مؤسسة دبلوماسيه. وهذو الناس اللي يعطوكم في التعليمات خارجين من القانون، ما تبقوهمش، ما تبقوهمش. Voilà، تهلا في روحكم. Voilà، خونا مصطفى امين قال لنا دوكا بلي خونا عدلان ملاح طلقوه. على بالكم بلي الصحفي عدلان ملاح قبضوه اليوم، ما فهمناش كاع علاش، والحمد لله بلي طلقوه. سي امين، راك تكون في بالي بلي طلقوه؟ Parfait. Eh ben الحمد لله، رانا فرحانين بلي طلقوا خونا عدلان ملاح. وشفتوا اليوم بلي ضربوا صحفيين، ما فهمنا والو. هذا البلاد كيف يضربوا صحفيين، يضربوا محاميين، يضربوا طبة؟ وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين؟ وفتنا من استعمار تاع فرنسا مع استعمار تاع الافلان ولا كيفاه؟ ماشي راكم مهابل نتوما؟ كيفو شكون نتوما ما تضربوا جزائريين، en plus بالاسم الجزائري تاع الشهداء ربي يرحمهم؟ استعقلوا شويه، استعقلوا. لعلو بليس يا الحكام، لعلو بليس، وخلوا الناس تعيش، خلوا الناس تعيش ديمقراطية. اللي بغي يترشح يترشح، اللي بغي يولي رئيس خلوه يولي رئيس، يبغي يولي نايب خلوه يولي نايب، اللي يبغي يولي رئيس البلدية خلوه يولي رئيس البلدية. خلوا الناس تعيش، هذه بلاد مش تاعكم كاع تسالوا فيها. C'est bon. وانا راني هنا ما نهربش، attention، راني في البلاد، رشيد نكاز ما يهربش. ما كان لا تكلوا في باه نهرب، انا ما نهربش، نقعد هنايا في وسطكم ونميزركم وكاع ما نتقلق ما والو. بصح سراق نسميه سراق، ميت نسميه ميت، خاين نسموه خاين، فهمتوني ولا لا؟ Voilà. يمكن لا غدوه تحبسوا الطرقان ولا تحبسوا الانترنت ولا راكم تشوفوا تبهديله في العالم complet، يمكن لا، وما نخافوش كاع منكم، والشعب الجزائري كاع ما يخافش منكم. بصح اللي خاطينا الفوضى. خاطينا الفتنه. يمكن لا تخوفوا في الشعب وتخوفوا في الامريكان وفرنسا وانجليز، راكم تقولوا او لازم تعاونونا خير من الجزائر تولي كيما بكري، كيما الايران ولا مش عارف. ايه c'est bon، درسنا التاريخ، ما راناش في 91. C'est bon, c'est bon ولا لا؟ استعقلوا. Voilà, donc نعطيكم موعد ان شاء الله غدوه، راني هنا الزوج من بعد الجمعه، à l'aise، نشربوا قهوة هنايا في la Grande Poste avec grand plaisir. مرحبا بكم ويعطيكم الصحة وليلكم سعيدة وتحية الجزائر وربي كبير سبحانه.